من رحم المعاناة تولد أو يولد الإبداع. إرادة الإنسان إذا ما تواجدت لا شيء يقهر هذه الإرادة. الرباع علي حيدر الذي أحرز لليمن 3 ميداليات متنوعة ما بين الفضية والبرونزية، يعيش على بيع البطاطا أمام وزارة الشباب والرياضة في الصباح، وفي المساء يذهب لممارسة تمارينه، وحقق ما لم يحققه كثير من اللاعبين الذين يعيشون ظروفا أفضل من الرباع علي حيدر. المطلوب من الجهة المختصة مثل وزارة الشباب والرياضة واتحاد رفع الأثقال الاهتمام بهذا الرباع الذي قدم الكثير للرياضة اليمنية ورفع اسم اليمن عاليا في المحافل القارية. هنا وفي بوابة وزارة الشباب والرياضة يقضي الرباع علي حيدر أوقاته الصباحية ببيع البطاط كمصدر رئيسي لإعالة أسرته. هنا في بوابة الوزارة المسؤولة عن الشاب ورباع علي حيدر يبيع البطاطا على عربيته المتواضعة قبل أن يعزم وجهته بعد الظهيرة لممارسة لعبته المفضلة بنادي الأهلي الصنعاني. علي الذي أحرز 3 ميداليات ملونة في البطولة العربية الآسيوية بقطر التي اختتمت مؤخرا في العاصمة القطرية الدوحة، لم تتمكن مهنته من أن تمانعه من تحقيق الإنجازات الذي أجاد في التنسيق ما بين المهنة والرياضة، وأصبح نموذجا للنجاح في محورين. هذا يكون شيء عادي أول حاجة، لأن هذه المهنة شرف، وعادي يكون أي واحد يقدر مثلا يشتغل ويشتي يتدرب، هذا شيء عادي. أنا عن نفسي أقدر أتفرغ للرياضة، في مجال الرياضة أقدر أتفرغ لها، أشتغل الصبح العصر التمرين. علي لم يكن له هدف من بيع البطاطي في بوابة الوزارة. أنا على أساس إنه مكان مصدر رزق، بس ما اتخذتش على أساس إن أنا أكون أي حاجة تأخذوا عليها نظرة إن أنا مثلا بطل عربي يشتغل أمام وزارة الشباب والرياضة. هذا إن أنا ما كنت حتى بفكر إن أنا أشتغل هنا. علي كان له عائلة رياضية ساعدته في تحقيق ما لم يستطع غيره، وكان الإنجاز منظومة متكاملة. إذا أردت أن تحافظ على اللاعب علي وأمثال علي كثيرين، عليك أن تقدم دعم استثنائي للحفاظ خاصة بعد هذا الإنجاز. يعني أهم شيء لعبة رفع الأثقال هي الرجلين سكوات يعني والكتاف. ما شاء الله رجليه عنده قوة، القوة حاولت نمي له إياها. كان يعمل رجلين 130 كيلو، فبعد شهر ونص عمل 150 كيلو، بعد إنجاز منيح بالنسبة له. علي الرباع البارع لم يتوسل لأحد ولم تكن يده ممدودة لطلب المجد المالي من المسؤولين والمعنيين باللعبة، والذين يتهافتون على عربيته كل صباح كوجبة مبهرة بالإنجازات ومزينة بالميداليات. علي الذي بحاجة لرد الإنجاز بتحقيق مأمن معيشي. الوزير وعدنا إن شاء الله بإذن الله نهاية الشهر بالتكريم إن شاء الله، وعدنا كل لاعب منتخب مثلي أنا مكافح، يعني يصرفوا له على أساس مرتب. الوزارة متمثلة بوزيرها وعدت، فكان الوعد حبل يتمسك به اللاعب. بالنسبة لنا ليس لدينا مانع أن نرفع لهم رسائل إلى كل الجهات المعنية من أجل توظيفهم واستيعابهم، لكن لدينا مشروع آخر، وهو أنه اللاعبين المنتخبات الوطنية، وهو أحد لاعبين المنتخبات الوطنية، يعني يكون في مرتبات شهرية لهم بحيث يستطيعوا أنهم يتفرغوا للجانب اللعبة، وإن شاء الله هذا ما سنسعى له في أقرب فرصة بإذن الله. هو قال مرتب 50,000، احنا يعني 50,000 أنا عاد أشوفها مثلا كثير صراحة.
50,000 أنا ما عاد أتوقعش إنه يجي يصرف لي مثلا 50,000. على كيف حيصرف لي 50,000؟ يقول أنت لاعب منتخب. طيب أنا لاعب منتخب، فرغني للعبة. أول حاجة مثلا أنا فرغني اللعبة، خلاص أنا أتفرغ اللعبة لي مثلا مرتب حتى 30,000. أنا عاد أتفرغ للعبة مثلا شهريا 30,000، أقدر أتفرغ اللعبة في نفس الوقت أقدم حاجة أحسن من كذا.